السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم دبل ألفا فيديو جديد على شين كوميرس نوليدج. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نحاولوا نخدموا واحد ليكزامان دو فان موديول. هذا ليكزامان هذا كيتعلق بلي تكنيك دو فونت اي دو نيغوسياسيون. اليوم إن شاء الله غادي نخدموا هذا التمرين هذا في دو بارتي، غادي نخدموا لا بارتي تيوريك اي لا بارتي براتيك. حاولت نجيب ما امكن الاسئله اللي كيطيحوا دائما، والاسئله بطبيعه الحال اللي ما خص لي ستاجير يدوزوا فيهم، اللي يفوتوا فيهم لي نوت. غادي نخدموا اسئله بطبيعة الحال اللي كيتعلقوا بالحفاظة تيوريكمون. الاسئله اللي كيتعلقوا بلا براتيك ماشي الحساب، وانما حتى هما يخدموا شويه ديال العقل ديالهم. اسئله بساطين كيطيحوا دائما، ولكن كاين اللي كيجيد واحد الصعوبه باش يجاوب عليهم. بون بريميرمون غادي ندوزو للبارتي تيوريك ديالنا. يقولوا لنا في البريمير كيسيون اكسبليكي لي تيرم سويفون. غادي نشرحوا شنو كيعنيو لنا هاد لي تيرم. بطبيعة الحال في الجميع لي فان دو موديول كتلقى بارتي تيوريك عليها دي بوان، بارتي براتيك عليها دي بوان. بارتي تيوريك في التكنيك دو فونت هي من البارتي اللي خاص الناس يجيبوا عليها 10 sur 10، لانها بسيطه بزاف، ما كتطلبش الحفاظه بقد ما كتطلب يكون عندك واحد الباجاج وتكون عارف تكنيك دو فونت وفاهمها. بون قالوا لنا هنايا اكسبليكي لي تيرم سويفون. شنو غنكسبليكيو؟ كاب، كنعرفوا بان كاب هي واحد الميثود، يعني كاب دائما كطيح في تكنيك دو فونت في لي فان دو موديل ولا في ليكزامان دو باساج. الا ما طاحتش كاب غادي طيح لا ميثود سون كاس، يعني ميثود ضروري كطيح لنا واحد ميثود من هادو باش نشرحوهم. هادي الاولى، حنا ما غنشرحوش دابا، نقراو اسئله بعدا ديالنا. دوزيامون عندنا لي فونت اديسيونيل. لي فونت اديسيونيل الا ما طاحت لناش مثلا لي فونت اديسيونيل غنقدروا يطيحوا لنا حوايج اخرين كيكونوا متعلقين بلي فونت اديسيونيل. مثلا لي فونت اديسيونيل الا جينا في لي كور ديالنا كنلقاوهم كيدخلوا لنا في لي تكنيك دو كونكلوزيون، فوالا. ولكن يقدروا يعطيونا مثلا كونكلور مثلا لامبليسيتون، يعطيونا لو بون دو كوموند، يعطيونا لا بريز دو كونجي، يعني يعطيونا شي حوايج اللي متعلقين بلي فونت اديسيونيل. هادو شي حوايج اللي كيطيحوا دائما، وانا تعمدت ندير هاد الاسئله هادو. عندنا troisièmement l'objection sincère et fondée. l'objection sincère ولا et fondée يعني مثلا prétexte دائما كطيح من اهم الاشياء اللي خاص الواحد يكون عارفهم تيوريكمون، ويكون علاش لازم يكون حافظهم. بون باش نجاوبوا على هاد الاسئله نحاولوا نحلوا الاسئله ديالنا بطبيعه الحال دقه دقه باش ما نزربوش. عندنا السؤال الثاني dans un tableau préciser les étapes d'un entretien de vente. نوقفوا حنا نبقاو غير في الكيسيون الاولى. عندنا الكيسيون الاولى كتقولنا اكسبليكي كاب. كنعرفوا بان كاب هي واحد الميثود بطبيعه الحال، اللي متبع الدروس غادي يعرف كاب هي واحد الميثود. كاب الا جينا نفرقوها كتعطينا مثلا سي ا بي، كل لتر عندها حرف. سي بون، كاب سي ا بي. C caractéristique, A avantage et P preuve. C'est bon. حنا دابا فرقناها lettre par lettre. هاد كاب هادي كاين اللي غادي يجي ويعطي واحد لا ديفينيسيون يقول لك مثلا c'est une méthode qui peut aider مثلا le vendeur ولا dans il s'agit d'une méthode qui peut aider le vendeur de présenter ses arguments dans la phase de la démonstration et argumentation. هذا واحد السيد ما حافظش ولكن فاهم، كيدير النقطه ديالو بطبيعه الحال. ولكن كاين اللي حافظ وفاهم، فغادي يجي غادي نشرحوها حنا حرف بحرف، lettre بlettre. سي بون. كاركتيرستيك كتمثلنا كاركتيرستيك الا جينا نشوفوها ككلمه هي كاركتير. حنا عندنا الموديل تكنيك دو فونت. شنو غندير انا بهاد الكاركتير؟ علاش عطاوها لي؟ اذا كاركتير متعلق عليه بالموديل ديالي. انا شنو كنقرا مثلا الكوميرس، جو سوي ان كوميرسيال. كوميرسيال شنو العلاقه بين كوميرس وكاركتير؟ انني كنحاول نعطي لي كاركتير ديال واحد الشيء. انا كنحاول نبيع واحد البرودوي ولا واحد السيرفيس، اذا انا كنحاول نبرهن لي كاركتير ديال واحد السيرفيس ولا واحد البرودوي. هنا نقطه كتجبد نقطه وانا كنعرف كيفاش نجاوب. بون كاركتيرستيك نشوفوا الريبونس اللي غادي ندير هنا، وبطبيعه الحال لي ريبونس كيختلفوا على حسب التعبير ديال كل واحد. انا حاولت نبسطهم ما امكن. كاركتيرستيك كيقولوا لنا il s'agit des éléments descriptifs de votre produit essentiel d'un point de vue technique et factuel. انا اوطون كوميرسيال كنحاول نبيع واحد البرودوي ولا واحد السيرفيس، فانني كنعطي لي كاركتيرستيك ديالو. علاش؟ باش كان ديسكريبتي داك البرودوي، كنعرف داك البرودوي، كنشرح داك البرودوي، كنبين لي كاركتير ديالو. سي بون. هادي الاولى. افونتاج، مادام انني بينت لي كاركتيرستيك ديالو راه خصني نقنع داك الكليون. شنو كندير؟ كنبين لي زافونتاج ديالو، كنبين الحاجات الايجابيين ديال هذا البرودوي هذا. سي بون. il s'agit des résultats liés aux caractéristiques. ما هي متعلقه لنا بلي ريزولطا ديال الكاركتيرستيك. داك لي كاركتيرستيك كاملين اللي عطيتهم خصني نردهم دي زافونتاج.
هاد البرودوي هاد التليفون مثلا بين لي كاركتير اللي فيه ان لا باتري ديالو كبيره. من لي زافونتاج ديالو هاد لا باتري كتشد لنا الشارج نهار كامل 24 ساعه. فوالا كاركتيرستيك افونتاج. انا كنحاول نقنع داك البرودوي ترادوير اون اليمون بينيفيك. كنرد داك كنحاول نعرف بداك ليليمون اللي كنحاول نبيع انا. سي بون، عرفت كاركتيرستيك، عرفت بروف، اوا سيدي عرفت افونتاج عفوا. اذا بروف كتبقى لنا ساهله. بروف يعني كنحاول نبين، نعطي الدلائل. مثلا الا قلت له مثلا هاد التليفون هاد الكاميرا ديالو مزيانه، نشد واحد الفوتو ونصورو كنبين له بان الكاميرا ديالو مزيانه. il s'agit de prouver ce que vous venez d'annoncer c'est de c'est كنعطيو الادله على داكشي اللي قلنا على لي زافونتاج et les caractéristiques et de montrer. Et il y a preuve, oui, que les caractéristiques et les avantages sont réels et concerts, يعني correct. يعني كان داك لي كاركتيرستيك وداك لي زافونتاج كنحاولوا نبينوهم بانهم غيال، راهم كاينين حقيقه، ماشي غير كنكذب عليك وباغي نبيع لك الخبر الخاوي، وانما انا كنبيع لك وها البروف، ها الدليل. سي بون، نلخصو. كاب. كاب هي واحد الميثود. هاد الميثود كتندرج لنا في la présentation des arguments ou la phase de démonstration. La phase de démonstration هي اللي غادي نشوفوها من في السؤال اللي جاي. كتندرج لنا في la phase de démonstration ولا d'argumentation. علاش كنحتاجوها؟ C'est le fait. Pourquoi? Pour dire des caractéristiques, des avantages et des preuves. علاش؟ afin de réaliser une vente, afin de réaliser un bénéfice. كان بالدارجة ديالنا لا ميثود كاب كتساعد الفوندور انه يعرف بالبرودوي، يعطي الايجابيات ديالو، يدير بيه الادله باش يبيع، يربح، يطلع شيفر دافير الاخر لونتربريز. سي بون، هادي هي ميثود كاب. انا عرفتها بلا ما نشوف في الدرس، بلا من غير باللوجيك ديالي. دوزيامون عندنا لي فونت اديسيونيل. لي فونت اديسيونيل كان الا جينا نشرحوها ككلمه نديرو لا تراديكسيون. اون فونت اديسيونيل هي واحد لا فونت اللي هي كومبليمونتير، واحد لا فونت اللي هي سوبليمون، واحد لا فونت اللي هي زايده، شي حاجه زايده على لا فونت ديالي. سي بون، قلنا بان هاد لا فونت اديسيونيل اللي متبع في الدروس غادي يلقاها كتندرج لنا. لا فونت اديسيونيل غادي يلقاها كتندرج لنا في لي تكنيك دو كونكلوزيون باش كنهيو داك البيع. مثلا انا ككوميرسيال وانت ككليون جيتي سالينا البيع والشراء، صافي شريتي من عندي واحد التليفون، غادي نحاول نبروبوزي عليك مثلا لي زيكوتور ديالو الا ما داك التليفون ما كيجيوش فيه، ولا مثلا نحاول نبروبوزي عليك اون كارت ميموار. سي بون، سي اون فونت اديسيونيل. شوفوا عطيت واحد لا ديفينيسيون بسيطه ديالها. سي اون تكنيك دو كونكلوزيون، هي واحد لا تكنيك دو كونكلوزيون كنهيو بها عمليه البيع. il s'agit de proposer une vente supplémentaire ou une vente complémentaire. كنحاولوا نبروبوزي واحد لا فونت زايده. اكزومبل اكسسوري، قلت لكم دابا شريتي من عندي تليفون كنبروبوزي لك واحد لا كارت ميموار. سي بون، الا شفتك مثلا ديتي 64 جيجا بروبوزي لك واحد لا كارت ميموار ديال مثلا ديال 8 جيجا. انا زدت لك ستوكاج، انا زدت لك الكارت ميموار بواحد لا فاصون انديريكت، وهذه ما يسمى لي فونت اديسيونيل. سي بون، هادي الثانيه. هنا عندنا دابا جوج النقيطات ديالنا. تروازيامون عندنا اوبجيكسيون سانسير اي فوندي. هاد لي زوبجيكسيون هادو علاش كنحتاجوهم، علاش كيفيدونا، شنو هما لي زوبجيكسيون؟ بون، لي زوبجيكسيون هما ان داك الكليون ديالنا يا اما كيبدا يعترض على البرودوي بشكل صريح، بشكل ايجابي، يعني بشكل بانه باغي ولكن ما لقاش داكشي فيه اللي عاجبو، ولا كيبدا يعترض لنا فوندي، يعني اوبجيكسيون فوندي بريتكست، يعني كيبدا غير يخلق لنا شي اعراض باش يمشي بحالو، باش يزيد صافي ما بقاش، ما عندوش الكانه يشري. سي بون، هادي طبيعه الحال اللي شويه قاصحه، خاص الواحد يكون حافظها. اوبجيكسيون سانسير elle remet en cause un plusieurs points précis et intervient en cours ou à la fin de l'argumentation. اون فوا داك الكليون كيبقى انت كتهضر هو كيسولك من هنا، كيسولك من هنا، كيعترض عليك هنا، كيعترض عليك هنا. في الاول انت كتقول له هذا البرودوي فيه الشاشه كبيره، وكيعترض كيفاش دايره، كتقول له هذا كيجي مع بوشيطه، وعلاش غير بوشيطه، علاش ما يجيش معاك؟ كيبقى كيعترض. سي اون اوبجيكسيون سانسير، يعني باغي يشري، هو كيسول وكيبقى كيتدخل في داك الانترفيو، في داك المناقشه ديال ما بينكم وما بينه، كيبقى كيتدخل بزاف، يعني راه باغي يشري. سي اون اوبجيكسيون سانسير. سي بون، comme définition, il remet en cause un ou plusieurs points précis et intervient en cours à la fin de l'argumentation. إلا شفتو راه
ديفينيسيون كتشرحها هي ولكن بطريقه انديريكت، هو كيبقى كيدخلنا بزاف مما يعني ان داك السيد راه باغي البرودوي، مما يعني انها اوبجيكسيون سانسير. طرق الاجابه كيختلفوا من واحد لواحد، بطبيعه الحال كنحاول نعطي ما ابسط. دوزيامون اوبجيكسيون فوندي او لا بريتكست، يعني السيد بدا كيتهرب صافي ما باغيش يشري. اي سيرفيان سورتو ان ديبي دونتروتيان كيهضر في الاول، ها كتبدا عليه كيعطيك شي اعتراض ما عنده حتى علاقه. Le prétexte est une fuite qui montre que le prospect n'est pas envie de rencontrer le vendeur. هذيك ملي كيعطيك داك الاعتراض في الاول كيبين كيعطيك واحد الانطباع بانه ما باغيش يشري. يعني مثلا يقدر يقول لك جو ني با لو طون، ما عنديش الوقت باش نديسكوتي معاك هذا البرودوي هذا. فكيعطيك واحد الانطباع بانه داك الفويت كيمونطري كيعطيك واحد الدليل بانه ما باغيش يشري منك داك البرودوي، صافي ما بقاش باغي. هنايا غادي ندوزو كيفاش نريبونديو على داك لي زوبجيكسيون، وهما اللي غادي ندوزو في بارتي براتيك. يعني راه كيطيحوا دائما مثلا جو ني با لو طون، عطيني واحد الريبونس، مثلا سي ترو شير عطيني واحد الريبونس. وهادو اللي غادي نشوفوهم اللي اختاريت بالذات اللي كيطيحوا دائما. على كل بارتي تيوريك هي ديالنا عطاونا ثلاثه دي ديفينيسيون بساطين، يعني لو كان غير الواحد يفكر شويه يقدر يخرج ان ديفينيسيون الا كان واحد طبيعه الحال متبع في الدروس ديالو وحافظ. كيطيحوا دائما كاب لي فونت اديسيونيل لي زوبجيكسيون سانسير اي فوندي، دائما وابدا كيطيحوا. تقدر تطيح معاهم لا ميثود سون كاس. هادي فيما يخص كيسيون الاولى. كيسيون الثانيه اللي عندنا هي expliquer عفوا dans un tableau préciser les étapes d'un entretien de vente. بالنسبه لي زيتاب دان انتروتيان دو فونت غادي نذكرهم غير شفويا لانهم كاين 5 لي زيتاب. درت فيديو كامل عليهم غادي يبان لكم دابا في الشاشه اللي بغى يشوفو. اون فوا تقدر تشوف الفيديو تفهمهم تاخذ الفكره، لانه غير تخيل تحط بلاصه واحد الكليون وواحد الكوميرسيال تعرف لي زيتاب دونتروتيان دو فونت اللي كتمر منهم واللي تقدر انت اوطونكا كوميرسيال دوز منهم داك الكليون. نذكرهم بعجاله. premièrement la prise de contact. la prise de contact هي المرحله فاش كنتعرف انا وداك الكليون، هي اول حاجه اللي كتعطيني اللي كتخلي واحد الانطباع مزيان عليا وعلى لونتربريز. سي بون. دوزيامون لا فاز دو ديكوفيرت. لا فاز دو ديكوفيرت هي فاش غادي يبدا داك الكليان، فاش غادي نبدا انا نسولو نعطيه دي كيسيون باش نعرف شنو باغي، شنو الرغبه ديالو، شنو البوزوان ديالو. troisièmement لا كونفورميلاسيون. بعد ما غادي يجاوبني على داك لي كيسيون ديالي غادي نعرف شنو باغي داك الكليون، وغادي نبدا انا نشوف نلبي الرغبات ديالو، نعرف شنو غادي نعطيه باش من برودوي. عاد غادي نبدا انا في ليطاب اللي جايه، ليطاب الرابعه اللي هي لا فاز دو ديمونستراسيون اي ارغيومونطاسيون، وهي اللي تمثلنا في كاب. فاش غادي نبدا داك البرودوي ملي عرفت انا لي بوزوان ديالو غادي نبدا نعطي لي كاركتيرستيك ديال البرودوي، غنبدا نعطي لي زافونتاج ديال البرودوي، غادي نبدا نعطي لي بروف ديال البرودوي. كنحاول نقنعو ديمونستراسيون اي ارغيومونطاسيون. troisièmement la conclusion de vente. conclusion de vente اللي عاد دابا ذكرناها كتكون فيها لي فونت اديسيونيل. شرا مني التليفون كيما قلت لكم مثال، غادي نعطيه مثلا حتى كارت ميموار ماشي غراتوي بطبيعه الحال نبروبوزي عليه يشريها. عندنا لو بون دو كوموند، مثلا غادي نعطيه البون دو كوموند غادي نسني انا وياه. اي لا بريز دو كونجي. حنا نركزوا غير على اللي مهمين هما 5. لا بريز دو كونتاكت اول انطباع اللي كيكون ما بيني وما بين الكليون. دوزيامون لا فاز دو ديكوفيرت كنحاول نعرف لي بوزوان ديال الكليون. لا غوفورميلاسيون داك كنجمع داكشي كنغوفورميلي كندير واحد الريزومي من داك لي بوزوان ديالو. لا فاز دو ديمونستراسيون كان ديمونستري عن طريق لا ميثود كاب كاركتيرستيك افونتاج بروف. اي بوي لا كونكلوزيون دو لا فونت كنبروبوزي لي اون فونت اديسيونيل. واحد النقطه مهمه، لي زيتاب دونتروتيان دو فونت مليون في المئة كيطيحوا في لي فان دو موديول في لي زيكزامان دو باساج. هادي ما منها هروب، يعني ضروري يتحفظوا يتفهموا يتقنوا باي طريقه. مهمين بزاف لي زيتاب دونتروتيان دو فونت لانهم هما اللي هي المرحله الوحيده اللي ما بين داك الكوميرسيال وما بين داك الكليون اللي فيها يقدر يطلع الشيفر دافير ولا يهبطو. بطبيعه الحال بغض النظر على لي زيتاب كل وحده بوحدها راه عندها لا فالور ديالها، ولكن ك ايتاب دونتروتيان دو فونت اون جينيرال داك لي زيتاب 5 مهمين بزاف ودائما كيطيحوا في لي زيكزامان ديالنا. سي بون. كانت هادي فيما يخص لي زيتاب دونتروتيان دو فونت، عطيناهم غير واحد الفكره عليهم. الفيديو بطبيعه الحال كما قلت لكم راه بان قبيله في الشاشه، يمكن لاي واحد يعاود يدخل يتفرجوا الا ما فهمهمش في لي كور ديالو.
دوزيامون غادي ندخلو للبراتيك ديالنا. عطينا واحد النظره على التيوري كيفاش كيطيح، شنو الاسئله اللي كيطيحوا بزاف. دابا غادي نشوفو براتيك ديالنا كيعتمد على واحد الباكاج، حيت ما فيهش بطبيعه الحال الحفاظه قد ما فيه تكون عندك واحد الباكاج، مثلا تعرف كيفاش كتجاوب، كيفاش كتهضر مع الناس، داكشي تحطو في الوراق. كيقولوا لنا pour chaque situation préciser la technique de présentation de prix utilisée. عفوا les techniques de présentation de prix. كاين اللي غتجي غريبه، كاين اللي ما غاديش تجي غريبه. علاش لي تكنيك دو بريزونطاسيون دو بري كاملين كتقراوهم في لي كور ديالكم؟ هذه الاولى. دوزيامون كل تكنيك كتشرح لنا، يعني كل تكنيك عندها الشرح ديالها وعندها الوقت ديالها. حنا غادي نقراو لي بروبوزيسيون وغادي نشوفو التكنيك ونشرحوها باش تكون واضحه. عندنا premièrement cette machine à laver ne vous coûtera que 300 dirhams par mois pendant 10 mois, ce qui correspond à 10 dirhams par jour. Donc, cette machine à laver ne vous coûtera que 300 dirhams par mois pendant 10 mois, ce qui correspond à 10 dirhams par jour. هادو بطبيعة الحال اللي غادي نقراو كيطيحوا دائما، يعني هاد لي تكنيك دو بريزونطاسيون كيطيحوا دائما، كنقولها ونعاودها مهمين. الا رجعتوا لي كور ديالكم غادي تقراو لي تكنيك دو تريتمون دو لوبجيكسيون بري، متخصصه في لي بري، وهي اللي غادي نجاوب بها اليوم. نحلوا بعدا البروبوزيسيون ديال السيد. كان سيت ماشين ا لافي نو كوتورا كو 300 درهم بار موا. هنا الكوميرسيال قال له بان ما غتخصك الا 300 درهم بار موا، ولكن الا ضربتي لها حساب في 10 شهور راه غادي تخسر غير 10 درهم في النهار. شنو دار له هنايا؟ شدلو 300 قسمها على 10، عطاتو 10 درهم في الشهر. 10 في 10 يعني كيحاول يديفيزي لينا، وهذه هي التكنيك ديالنا لا ديفيزيون. لا ديفيزيون دو بري par la qualité de service rendu ou la durée d'utilisation du produit acheté. كان كيقسم لنا داك الكوميرسيال سي لا كاليتي دو سيرفيس روندي ou bien la durée d'utilisation. كيقسم لك مثلا شحال غادي تستعمل داك البرودوي ولا شحال غادي تخلصوا، شحال الوقت تخلصوا. كيخليك تشوف بانها ساهله، راه هي 300 درهم للشهر، ولكن هو خلاه يشوف غير داك 10 درهم للنهار. فهنا هاد لا تكنيك هادي كنسميوها لا ديفيزيون، من بين اهم لي تكنيك. حنا عندنا 4 مهمين يتحفظوا. Deuxièmement, si vous ne profitez pas la promotion actuelle, vous allez perdre la remise de 15% ainsi que la prolongation de la garantie. يعني اش كيقول له؟ بحال كيخليه على يمكن نقولوا على باغي داك لا غارونتي وباغي داك لا ريميز، ولكن متخوف. يعني راه الا مشيتي راه ما غاديش تاخذ هذيك الريميز. سي فو نو بروفيتي با لا بروموسيون، الا ما خديتيش داك لا بروموسيون ما بروفيتيش فيها، راه ما غاديش تاخذ الريميز ديال 15% اللي دايرين دابا، وما غاديش تاخذ الغارونتي. يجي من بعد ما تلقى لا 15% لا غارونتي غتشريها بثمن زايد. هاد لا تكنيك هادي كنسميوها لا سوستراكسيون. لا سوستراكسيون كتعني لنا le manque à gagner si le client décide de ne pas se doter de produits. Là كان ما صافي ما شاكش داك البرودوي، كنديروا له هاد لا ميثود سوستراكسيون. كنقولوا له بانه هي راه بروموسي وي، تقدر من مره اخرى تجي بروموسيون احسن، ولكن حنا خصنا نستافدوا من داك الكليون في داك الوقيته. علاش شتي صافي ما كيجيكش صافي باغيه، راه سي الا فلتي هاد لا بروموسيون اكطويال هادي راه ما غاديش ما تاخذ لا 15% لا غارونتي لا هزك الماء. هذه الاولى لا سوستراكسيون. يعني عقلوا معايا لا ديفيزيون لا سوستراكسيون من بين اهم لي تكنيك دو بريزونطاسيون دو بري. Troisièmement, pour 500 dirhams, vous avez 3 postes de téléphone compatibles sur une ligne. La numération abrégée, le rappel automatique et bien d'autres fonctions. انا بحال كنهضروا على شي كوميرسيال في اتصالات ولا اورانج. شنو كيقول له؟ pour 500 dirhams vous avez 3 postes téléphoniques compatibles. غير على 50 درهم ماشي على 50 درهم، يعني ب 500 درهم
vous avez trois postes de téléphone compatibles sur une ligne غادي تاخد في لين وحده 3 ديال لي بوست راه غادي تاخد لي نيميرو ابغي غادي تاخد لو رابيل اوتوماتيك وبزاف ديال لي فونكسيون ما بقاوش 3 ولاو بزاف ديال لي فونكسيون شنو كيدير له هنايا راه كيدير له ما يسمى بلاديسيون لاديسيون دي زافونتاج او ريغارد دو بري يعني كنحاول نعطي واحد ليكيليبراج ما بين البري و لي زافونتاج يعني غادي تخلص 500 راه غتدي هادي وهادي و بيان دوطخ فونكسيون غتدي بزاف كنخلي نبين له بان ماشي اللي كيبغى نخلي نبين له كثر من اللي كيبغى يعني راه غادي يزدي كثر من اللي كتخلص هو في الحقيقه راه المهم كتسمى لاديسيون يعني نحاول نعطيه اكثر من اللي مخلص هادي لا ميثود الثالثه لاديسيون كتندرج لنا في لي تكنيك دو بريزونطاسيون دو بري troisièmement la multiplication نقراو بعدا la proposition عفوا vous gagnez 150 dirhams par mois en utilisant cet appareil pendant 3 ans par rapport à sa valeur initiale إلا استفدتي من هاد الاباريل لمدة 3 سنين غادي تربح 150 درهم غادي تربح ولا تخلص 150 درهم للشهر شنو دار له هنايا راه 150 درهم للشهر نضربها له في 3 سنين ديال لوتيليزاسيون مقارنه مع لا فالور انيسيال نضرب له هادي في هادي لا مولتيبليكاسيون الا جيتو تشوفوا هاد لي تكنيك دو بريزونطاسيون دو بري بحال الماتيماتيك لا ديفيزيون كنقسمو لا سوستراكسيون لاديسيون كنزيدو لا مولتيبليكاسيون كنضربو يعني غير الا فهمتي البروبوزيسيون انت فهمتي التكنيك ما تحتاجش كاع الكور يعني ماشي ما تحتاج يعني تقرا الكور وتكون فاهمه ولكن ما تحتاج زعما تحفظ وتتعمق فيه المهم هو لي تكنيك تكون فاهمه هاد لا تكنيك هادي كنسميوها لا مولتيبليكاسيون يعني كنقسم لنا 3 سنين على 150 في الشهر وما نقصناش من الفالور انيسيال ديال داك البرودوي سي بون هادي فيما يخص ليكزيرسيس الاول في لا براتيك ديالنا غادي ندوزو ليكزيرسيس الثاني عندنا كيقولوا لنا ريبوندر اوبجيكسيون سويفون وهي عقلتو لي زوبجيكسيون اللي شفنا في الاول لي زوبجيكسيون سانسير او بريتكست اليوم غادي نشوفوا في هاد ليكزيرسيس كومون ريبوندر ا سي زوبجيكسيون وعطينا تحاول نعطي دائما لي زوبجيكسيون اللي كيطيحوا غالبا اللي كيطيحوا حاول تعطيهم ونعطي اجوبه ديالهم البساطين اللي ما تحمقش معاك داك المصحح يعطيك النقطه ديالك بشكل بسيط لوبجيكسيون الاولى ديالنا كيقولوا لنا سيت ماشين ا لافي اي ترو شير هنا كيهضرنا على الثمن كيقول لنا هاد لا ماشين ا لافي ا ترو شير بوغ موا غاليه عليا ما نقدش نشريها اون فوا باش نكونوا واضحين اون فوا واحد كليون يقول لك واحد الحاجه بانها ترو شير هذاك واحد سينيال بوزيتيف علاش حاجه ايجابيه لانه راه باغيها ولكن الثمن ما وصلوش سي بون يعني باغيها صافي راه وصل ولكن جاتو غاليه ولكن راه باغيها يعني يا اما غادي نحاول نشوف داك الثمن غالي من اش من ناحيه واش ما داك الثمن غالي وهي ما عاطيكش داكشي اللي كتوصل يعني تقدر تخلص ولكن هي ما وصلش لداك الثمن اولا انت ما تقدرش تخلص جاتك فوق زعما فوق المستطاع فوق الكو ديالك وما الى يعني كنحاول نعرف شنو المشكل هنا فين غادي تجي الدور ديال الريبونس ترو شير بارابور ا كوا غاليه مقارنه باش يعني واش شفتي شي حاجه اخرى في شي بلاصه اخرى رخيص عليها واش لا كاليتي عجباتك ولكن ما قدرتيش توصل لداك الكو ديالها هنايا il signifie que الكلوزين اللي غتقراو في الدروس اللي هو الكونكلوزيون دو لاكور باش غير داك الفتره باش غادي يوصلوا لاكور ديالو راها قريبه بروش سي بون الكلوزين اي بروش il signifie que le closing est proche هذيك فكره ترو شير اون فوا كيقول لك ترو شير ان راه قرب لاكور قرب يكون ناوي غير خصنا نعرفوا غير داك ترو شير منين اش من ناحيه اذا كريبونس ترو شير بار ابور ا كوا بار ابور ا كوا La deuxième objection, je n'ai pas le temps. هذه بطبيعة الحال c'est une objection prétexte ماشي sincère. ولكن كلشي عنده لا ريبونس. Je n'ai pas le temps. باش غادي نجاوبو هاد je n'ai pas le temps. مثلا اون فوا كيقولنا بعدا je n'ai pas le temps راه خصنا نعرفو هاد لو طون هذا اللي غادي يمشي واش خدام واش هادي اييه وكاين واش غادي ندخلو له واش غادي نسولو شي حاجه بيرسونيل نو اذا شنو المعمول في هاد جو ني با لو طون نتجنب جو ني با لو طون
نمشيلو بعيد ندورلو من جهة أخرى ونشوف فوقاش يكون عنده لو طون. جو سوي ان كوميرسيال يعني كنحاول نشوف فوقاش يكون عنده لو طون. بون جو ني با لو طون كا ريبونس كون جو كون بوي جو فو ان reparler فوقاش يمكننا نعاودو نهضرو. اون فوا كتعطيه هاد الجملة فإنه كيبدا يفكر في واحد الوقت اللي غادي يكون يعني فري يعني ما غاديش يكون عنده يعني غادي يكون متاح. Il s'agit de comprendre les critères de celui qui vous fait face. يعني لا فاسون ديتونسيفي يعني مثلا غير يعطيك فوقاش الوقت تلاقى فانه راه صافي بغا داك البرودوي غير فغي ما عندوش لو طون. وهنايا بحال كتحصلو من واحد الطريقه اخرى كدورلو كتجي على النقش كما كنقولوا حنا المغاربه. سي بون هادي كريبونس كون بوي جو فو زون بارلي. هادي بالنسبه جو ني با لو طون. لوبجيكسيون الثالثة جو travaille déjà avec votre concurrence. هادي تا هي دائما كطيح جو travaille déjà avec votre concurrence. واخا سيدي كتخدم دائما كتخدم ديجا مع الكونكورونس ديالنا دائما كتشري منهم. مرحبا شنو غادي نجاوبو انا هنايا ملي كيقول لنا جو travaille déjà avec votre concurrence. Il peut être une objection sincère, peut être une objection prétexte. هادي الأولى. Pour une réponse, sur quoi aimeriez-vous qu'il progresse. شنو فوقاش يعني كتحاول تقترح عليه ما امكن فوقاش نكملو فوقاش نهضرو فوقاش مثلا كتحاول تدفعو انه يجي عندنا ولكن بطريقه انديريكت واحد الطريقه اللي هي لبقه. سي اون فاصون ديال ليدونتيفيكاسيون مثلا بيرفيكيبل بيرفيرسيبل هي واحد الموين عاوتاني باش كنخليه يشوف لي برودوي ديالنا كانهم احسن من لا كونكورونس. نخليه بانه يشوف باننا كنتعاملوا احسن من لا كونكورونس. كنخليه ندفعو بانه يزيد معايا لي زيتاب دونتروتيان دو فونت. ما نحبسوش داك لا كونفرساسيون في صافي كتخدم على الكونكورونس صافي الله يعاونك سير الله يربح. لا sur quoi aimeriez-vous qu'il progresse. هادو كانوا من بين الاسئله من بين لي زوبجيكتيف من بين الاسئله من بين لي زيتاب من بين لي ديفينيسيون اللي كيطيحوا دائما في لي زيكزامان دو فان دو موديل اللي متخصصين بلي تكنيك دو فونت اي دو نيغوسياسيون. نتمنى نكون وضحت لكم كيفاش تريبوندو على الاسئله. اغلب الاسئله اللي كيطيحوا نتمنى نكون زدت ثاني وضحت لكم بعض النقاط في الدروس اللي يمكن الناس منكم ما فهموهمش. بطبيعه الحال غادي يجيو فيديوهات قادمين ان شاء الله عبر الطلبات ديالكم. جو فو ريميرسي بور فوتر اتونسيون. نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.